بعد عمري مايكو على المايك المعروف رشاز بن الرق، النسخة الأصلية. بعد عمري هاي ال number الثاني خضوع الأطفال، الحدث أبو العباس الديري ومقدس الدرعاوي. شوفوا بعد عمري هذاك انطيتهم مهلة وهسه تو نزلوا الدسات، بعد ما أعرف ايش قد، بعد نهارين مدري 3 حتى نزلوا لي النمبرات اللي دسيتهم إياهن. شوفوا بعد عمري هذا الخضوع الثاني، شوف خواتهم شلون أول مرة تفوت بالجو. 31، number 31، 32، 35، 37، 38، 39، 40، 41، 42، 43، 44، 45، 45، 33، 34، 36. وين ابن القحبة؟ وين عير بكس امك؟ شلون هيجي حاط الارقام؟ 36، 34، 35 وينه؟ وهنا اشوف 33، 45. شلون هيج؟ عير بكس اختك. وين ابن القحبة ابن اخو بلاع تلاهير؟ وين الربط؟ وين 45، 33 و34 و36؟ عير بكس اختك ابن اخو بلاع العير، اختك انيتشه قواد ابن القوادة على صدر امك حيوان. هذا خضوعك الثاني، عير بكس امك. يلا تشاو.